السلام عليكم. هاد البارتما معروضة للبيع في مدينة مراكش، وبالضبط في المحاميد، إقامة الليمون أو إقامة العزيزية، الطابق الأول، فيها 74 متر مربع. الدار مصلوحة مزيان ونقية عند مولاتها، لظروف طارئة السيدة اللي بغات تبيعها، أما هي ما ساخياش بها. كتباع طبعا بلا الفراش ديالها. بالنسبة لثمن البيع 50 مليون، كتباع بلا فراشها. الدار نقية كيف شفتوا معايا. تما كاين في الدخلة كاين صالون وداك الديكور اللي تما جا زوين، وهنايا كاينه الكوزينة جات مفتوحة بهذا الشكل هكذا بالبلاكارات ديالها، وكاين واحد البيت الخزين فيها، وقبلتها كاين بيت ديال الوليدات او لا ال séjour فيه واحد الماريو، وهنا كاين طواليت وفيه الدوش ديالو. ودابا غادي تشوفوا بيت النعاس، يعني البارتما فيها 74 متر مربع، جوج بيوت، صالون، كوزينه. ب